هذه المجموعة اللي طحنا فيها شوية صعيبه، بصح عندنا حظوظ. حنا déjà لعبنا مع هادو غانا وهادو السنغال، وعندنا حظوظ كبيره، والامكانيات اللي راهي عندنا موفرتها الاتحادية نفوتوا ان شاء الله الدور الثاني، وان شاء الله نروحوا للنهائي كاس افريقيا. عملية القرعة اللي صارت البارح في غينيا بيساو، مجموعة الموت الفريق الوطني، ولكن عندنا احنا فريق ينجم يروح البعيد، عندنا مجموعه، عندنا مدرب كفؤ، وان شاء الله نروحوا بعيد ان شاء الله. من النهار الاول كنت باغي انا l'équipe nationale باش نعرفوا بلي l'équipe nationale تاعنا بلي راه عندنا فريق، باغي زعما يطيح في مجموعة صعبه، هذه اللي كنت قارع فيها انا باش نشوفوا الفريق تاعنا وراه واصل. مجموعة كما نقولوا صعيبة وتكاليفي، تعرف روحك بلي عندك فريق وغادي توصل بعيد، وغادي توخر عليك جوج فرق اللي زعما في المستوى عالي. كما يقولوا ثقة كبيرة في المنتخب، parce que الفريق الوطني اللي دار parcours شباب في كاس العالم هو ثاني ماشي ساهل، وانا كما يقول لك انا optimiste باش الفريق تاعنا ان شاء الله يروح الدور الثاني ان شاء الله. En ce qui concerne المنتخب الوطني، هي يعني مجموعة صح مجموعة صعبه، لكن كما شفنا ال parcours تاع l'équipe nationale في la Coupe du monde في des qualifications داروا un bon parcours، وان شاء الله سما on a de très fortes chances pour accéder au deuxième tour ان شاء الله. نحن عندنا ثقة ونتفائل بالفريق نتاعنا، ونعرفوا باللي الفريق نتاعنا معروف افريقيا وعالميا من حيث اللاعبين ومن حيث المدرب ومن حيث ال palmarès نتاعهم. وان شاء الله الرحمن الرحيم حنايا رانا دايرين في كل مواطن جزائري، سواء في القطر الجزائري او في خارج الوطن، حنا رانا ان شاء الله محظوظين باش ناخذوا كاس افريقيا ان شاء الله الرحمن الرحيم. Parce que c'est un groupe difficile، parce que كاين des pays اللي موالفين يروحوا بعيد في la Coupe d'Afrique. احنا رانا كيما نقولوا واجدين باش نديروا une grosse Coupe d'Afrique. Il faut passer le tour. Si on passe le tour, إن شاء الله, on va aller loin. Mais كما قلت لك ça va être difficile باش ان شاء الله نروحوا بعيد، لازم نفوتوا ال tour هذا ان شاء الله. على كل حال المدرب déjà لعب qualifications، يعرف شوية الاجواء تاع افريقيا. بالنسبة للاعبين، je pense que اللاعبين عندنا la plupart des joueurs لعبوا la Coupe d'Afrique 2000 2013. Je pense qu'on a un peu d'expérience. C'est vrai, ça change de la Coupe d'Afrique 2013 parce que لعبناها في l'Afrique du Sud. On va jouer dans un pays اللي les terrains ما راحش يكونوا ملاح، الاجواء راح تكون شوية صعيبه. Mais je pense عندهم l'expérience تاع la Coupe d'Afrique، وان شاء الله l'expérience هذيك تعاونهم pour la prochaine Coupe d'Afrique ان شاء الله. المجموعة اللي احنا فيها هي مجموعة الموت، مجموعة صعيبة، ونظن عندنا حظوظ باش نتاهلوا اذا لعبنا نيشان، mais نظن باش نطلعوا للدور الثاني غادي يكون l'équipe تاعنا عيانه شويه، donc نتلاقاو مع ال groupe تاع Côte d'Ivoire، يكون ثاني groupe اللي يطلع منه ثاني يكون بالطبع قوي، و donc تبان لي اللي فتنا الدور الاول والدور الثاني تكون طريق مفتوح نحو النهائي ان شاء الله. والله équipe nationale تاعنا راهي مليحه، normalement حنا رانا في ال niveau، ان شاء الله غادي نديروا la victoire ان شاء الله مع les équipes تاعنا، زعما رانا ملاح، رانا normalement حنا في ال niveau ان شاء الله ونديروا حاجة ان شاء الله. راه عندنا les joueurs forts بزاف، ان شاء الله نديروا حاجة وفوتو deuxième tour، وان شاء الله qualification، وان شاء الله ندو la coupe. Bon، ال problème اللي عندنا c'est que غير la défense. Bon، l'attaque عندنا fort بزاف، milieu fort، وان شاء الله نجيبوا la coupe. Bon، مجموعة جد جد صعبه، وهي normalement مجموعة كما يقولوها مجموعة الموت. Normalement هذه تكون مباراة تاع النصف النهائي، وان شاء الله يا ربي الفريق راه مليح، نديروا نتيجة مليحه. 1 2 3 viva l'Algérie، كاع رانا مع les Verts ان شاء الله يا ربي. La chance راهي نجم تقول 50 50%، 50 50%. انا واحد من الناس راني متخوف، وعلى الله ان شاء الله يا ربي. يعتبر الفريق الوطني هنا من بين الفرق المرشحه لنيل هذا الكاس، ولكن باعتبارها انها وقعت بين المجموعات، المجموعة فيها اربع فرق، وهذه الفرق تمثل كما يقال انها بمجموعه الموت، لاننا نحن نتفائل الخير باحتلالنا سواء المرتبة الاولى او المرتبة الثانية من اجل الانتقال للدور الحاسم، وبالتالي نيل هذا اللقب ان شاء الله. واعتبار ان الفريق تاعنا مؤهل بكل الوسائل المادية حتى البشريه، وان شاء الله يا ربي نتمنى الفريق الوطني تاعنا الفوز ان شاء الله. غانا les périodes توالا راها شوية mal. Sud-Afrique نجمو نديرو هاك وهاك ونقلبوها. السينيغال هذاك هو الصح، هذاك اللي تزيروا روحكم فيه وهذاك هو اللي يعطيكم la coupe ان شاء الله باذن الله. نتمناو ديروا résultat على هلا 5 matchs d'affilée هادو رابحينهم وما نديروش ال résultat، عيب علينا كاع يضحكوا علينا. le groupe اللي طيحنا فيه je pense بلي groupe مليح باش تشوفوا l'équipe nationale تاعنا وراي، باش تشوفوا l'équipe nationale تاعنا تستيوها بال groupe هذا، تستيوها est-ce que راهي مليحة ولا لا. ان شاء الله ربي يكون معانا ونديروا un bon résultat. الغانا كانت بكري، l'Afrique du Sud كيف كيف خرجت نيجيريا، عندنا l'Afrique du Sud شوية، السينيغال كيف كيف راها كيما غانا. ان شاء الله ربي يكون معانا ونديروا un bon résultat نربحوا، وعلى ربي ان شاء الله تكون لينا خويا. هذا ما نقولوا. les équipes الاخرين نقولوا هذا premier groupe شاه نديروا un bon résultat ان شاء الله. ان شاء الله نديروا un bon résultat، قول finaliste premier tour la finale، premier tour c'est la finale. هذا ما نقولوا. نفوتوا deuxième tour سما راها لينا بربي ان شاء الله. ايوا بالتوفيق و 1 2 3 viva l'Algérie. Bon غور كيف normalement في les éliminatoires اللي داروهم دا l'expérience في l'Afrique، ونتمنى هذيك Coupe d'Afrique ما تغيبها لاش في غانا الاستوائيه كاع ما تغيبها لاش ويجيبها لنا ان شاء الله القلة للبلاد. كاين جوج كلمات غادي ال message هذه l'équipe nationale complète، الجواره كاع تاع l'équipe nationale كي غور كيف كي الجواره في 62 كاين رجال اللي جابونا الاستقلال، وانتم غادي نتوما اللي تجيبونا la coupe ان شاء الله.